سلمى الحجاج، مدير عام الموارد البشرية في بنك الخليج. صار لي في القطاع المصرفي أو في بنك الخليج تحديداً 10 سنوات. قبلها كنت في القطاع النفطي، وقبلها بعد في القطاع الاستثماري. درست في جامعة الكويت رياضيات، وماجستير من جامعة فينيكس أريزونا إدارة شركات وعندي 3 أولاد. وجودي في الموارد البشرية كان محض الصدفة، الواحد ممكن يقول مو تخصصي، بس كان هذا فعلاً شيء اللي أنا كنت أحبه، مجال بالنسبة لي عشق، وخاصة حق تطوير قيادات المستقبل والاستثمار في الشباب، وتحديداً البنات إن شاء الله يعني، أو سيدات اللي هم راح يتبوؤون مناصب قيادية في المستقبل. من نجاحاتنا في بنك الخليج هو قدرتنا على إنجاز تطوير المرأة في وقت قصير، وصار عندنا يعني نسبة كبيرة من السيدات في المناصب القيادية، وهذا نعتبره نجاح، وهذا شيء الحمد لله اللي قدرنا ننجزه إلى الآن. من أهم الأشياء اللي شفتها من أول ما تعرفت عليك، طبعاً تعرفت عليك في سيتنج كان ويبينار about resilience، وقعدت وانت تتكلمين مع البنات واللي يسولفون عن خبرتهم في جلف بانك والإكسبيرينسز اللي عاشوها هناك. طول الوقت كان في بالي إنه لا يمكن هذا شيء ما كان موجود من البداية، شيء أنت كنت حاسة فيه، وشفتي إنه ضروري إنك تصلينه ويكون عندك part من الجوب ديسكريبشن. فبداية لما دخلتي في مجال الHR، هل كان هذا شغلة أنت تبين تسوينها؟ Working in the HR department in a company. لا يعني صراحة الشغل في الموارد البشرية يعني صار صدفة. جامعة الكويت درست رياضيات، في ذيك الأيام ما كان في إرشاد ولا أي تخصص، واحد يخلص من الثانوية يقولون عندك رياضيات، علوم، هندسة، طب، فدشيت رياضيات لأن أحب الرياضيات. لما خلصت كان اشتغلت في مؤسسة كانوا محتاجين إنه يسوون برمجة حق قسم الموارد البشرية، فمن ضمن ال HR الرياضيات والساينس دخلت في المجال على أساس البرمجة لبرامج معينة في الHR، وشفت نفسي هناك ارتحت، وشوية لشوية مشروع لمشروع، ومع الأيام هم حسوا إن أنا أصلح في الHR، وأنا لقيت نفسي التعامل مع الناس، عدم يكون روتين، استانست وقعدت في الHR صدفة يعني. هل صحيح إنه سهل التعامل مع الرجل أكثر من المرأة بالعمل بالكويت؟ يعني هو يمكن لما نتكلم عن الرجل والمرأة يمكن مو بس بالكويت يعني، وهذا شيء عام يعني في العالم. لا صراحة أقولها يعني، وحق كل واحد يفكر إنه غير كذي. لا، إحنا بس يمكن لما المرأة تسوي شيء يضخم يعني فعلا يصير في مبالغة، بس إن حتى الرجال بينهم وبين بعض في غيرة، بينهم وبين بعض في أحياناً يكون في شد. بس يعني لما تشوفي مثلاً إحنا أحياناً لما نقعد باجتماع 2 من الزملاء الريايين قاعد يتناقشون، يشتد النقاش، فعادي خلي يصير نفس الشيء بين سيدتين نفس المنطلق يعني، بس الحريم يعني أو السيدات تناقشوا بينهم بعض يصير واو يعني بدأوا الحريم يتكلمون، فمو صحيح. هذه شغلة يمكن لاحظتها في العمل الخاص أو القطاع الخاص أكثر من الحكومي، يمكن من باب خبرتي أنا بعد. المرأة لما تكون قوية يقولون عنها صعبة، لكن إذا كان رجال يقولون لا قوي. فهل فرق بالنسبة لي كمرأة في هالمجال؟ شلون أتعامل معه؟ هو المرأة لما تكون قوية يصير فعلاً يعني سواء كان الرجل أو المرأة يعتقد أن هي قوية، نفس المواصفات يعني أكرر أقول أن نفس المواصفات تكون موجودة بالرجل ما يقولون عنه قوي، يقولون عنه مقتدر أو يعني assertive إذا نستخدم الاصطلاح. لا، المرأة لما تكون قوية يعتقدون أن هذا من تشبهها بالرجل أو إن هي تبي تصير قوية من هالمجال. بس لا، المرأة لما تكون قوية لا يكون بمعنى إن عصبية أو جامدة. المرأة مطلوب منها أكثر مما هو مطلوب من الرجل. يعني المرأة لما تكون مثلا تلتزم بالدوام
أو تبي موظفينها يلتزمون بالدوام، يقولون لا هي مثلا جامدة أو صعبة. بس الرجل في نفس المجال يكون نفس الطريقة نفس الأسلوب، يصير الحكم غير. فالنجاح لما تكون المرأة ناجحة، الكرايتيريا أو الأسس اللي تقاس عليها نجاحاتها غير الأسس اللي تقاس على الرجل. وكون المرأة ناجحة لا يعني أن هي تكون مثل الرجل، لا، هي ممكن تكون بكل أنوثتها بكل قدرتها على الإدارة كيان نفسه. مو مفروض يكون يعني إن بينهم التشابه إلا ما يكون نفس الرجل عشان هي تكون قوية وناجحة. أنت هم part of اللي سويتي عشان مع your experience درستي coaching أو أخذتي certifications بالcoaching، لأنه هو جزء مهم حق اللي يكون بالHR إنه يكون يقدر هو يدعم الموظفين اللي موجودين عندهم بالمؤسسة. في أي مرحلة حسيت إن هذا شيء ضروري إنه يكون موجود معك؟ عندنا في البنك يعني بالذات لاحظنا إن يعني في كيرف قاعد نسوي حق السيدات، قاعد نشوف إن ليش ما في سيدات قاعد يوصلون مناصب قيادية. فشفنا من خلال المراحل اللي إحنا قاعد نعيشها مع المرأة المتخرجة، هي مستانسة وعندها كل إقبال إنها هي تشتغل. فهي المرحلة الأولى. المرحلة الثانية عقب ما تتزوج يختلف التزامها بالعمل لموازين مختلفة أو أولوياتها تختلف. بعدين من عقب ما يصير عندها أطفال بعد يصير في تحدي ثاني. ووايد قاعد نخسر كنا سيدات من المرحلة الثالثة اللي أنا أسميها المرحلة الثالثة. فهني حسيت إنه لازم نقعد معاهم وكوتش وإرشاد يعني إلى حد ما، إنه ترى هذه فترة راح تعدي، أدري إنها صعب وأدري إن وقت الولادة وما بعد الولادة والطفل لما يكون في البيت وايد صعب على كل أم. وهذا يعني ما في رجل يقدر يقارن نفسه في المسؤولية هذه، لأن بس المرأة هي اللي تحس فيها. بس دائما أقول حق السيدة العاملة أو السيدة اللي تحب عملها، ما يخالف سنة سنتين ثلاث الطفل راح يروح المدرسة، بعدين أنت راح تكونين قدوة حق هذا الطفل. أنت شغلك اللي قاعد تسوينه، التزامك بالعمل، راح يكون هذا قدوة حق الطفل إنه هو يمشي في خطاك أو يعني يكون ملهم أو إلهام لا هو في إنه هو يتابع أو هي تدرس وتنجح وتصير مثلك. وأنت هالمرحلة أنت مريت فيها بعد في مسيرتك. في بالبداية قررتي عقب ما أنجبتي أولادك إنه راح تقعدين بالبيت، صح، تبين جابلينهم. شلون ساعدتك هالمرحلة في إنك اليوم تفهمين شنو متطلبات النساء اللي هم يبلشون حياتهم الأسرية؟ بالضبط، يعني مثل ما تفضلتي التجربة اللي مريت فيها أشوفها في الخوات والبنات، يعني اللي أعتز في إنه هم طموحات وعندهم طموح، وأزعل في نفس الوقت إن الفترة هذه يأخذون قرار آني أو صعب في ذاك اللحظة لأنهم يمرون في ظروف الإنجاب. فأنا عقب ما جبت عيالي الله يحفظهم حسيت إنه خلاص يعني مثل زملائي وزميلاتي الثانيين، اليهال بالبيت، أقعد في البيت وأجابلهم لأن هذا اللي مفروض يصير. وصدفة يعني شاءت الظروف إن لقيت أحد شار علي في ذاك الوقت قال لي أنت عندك قدرة على أنك أنت تنجحين، وشغل أنت قاعد تسوينه حرام أنك أنت ما تستغلينه في العطاء أكثر في مجال العمل. وما طولت قعدتي في البيت، يعني هي كلها كانت 4 أشهر، وحسيت إنه لا فعلاً إن أقدر أعطي وأقدر أحاول إني أوزن ما بين البيت والدوام. ما أقول إنه سهل، يعني هذا شيء أنا أقوله حق كل البنات إنه ما راح يكون سهل، وايد صعب إن الواحد يوزن ما بين البيت والدوام فترة اليهال اللي لما يكونون بالبيت. بس بعدين عقب ما يروحون المدرسة وحتى عقب ما يكبرون، والحين ما شاء الله كلهم بالجامعة وكل واحد راح بطريقة، إني أحس إنه أشوى إني ما وقفت، أشوى إني في ذاك الوقت استمريت وكملت في العمل. ومن أهم الأشياء اللي ساندتك في ذاك الوقت هو الزوج متفهم اللي بالعكس كان يبيك تشتغلين، وهو بنفسه حفزك وقال لك سلمى أنت مو شخصية قاعد بالبيت. صح. وايد كان له دور مؤثر في حياتك، غير طبعاً الشخص اللي شار عليك إنه لا تقعدي بالبيت، أنت في عندك بوتنشل. وكان في بعد مرحلة ثانية شخص ثاني هم لما قررتي بالتقاعدين، صح، قال لك لا كملي.
وكان وقتها رشحين لك على أساس أن بنك الخليج تروحين تشتغلين هناك. صح. فشنو كان السيناريو اللي مر في بالك أنه لا أنا خلاص وصلت نهاية مسيرتي المهنية، لكن كنا في opportunity ثاني؟ كنا في opportunity ثانية، هذه ما صدقتها إلا لما سمعتها من الناس اللي أنت ذكرتيهم الحين. يعني أنا ما كنت شايفتها في نفسي، ما كنت أعتقد، قلت أوكي يعني مو بس أول وحدة تبطل تجيب عيال وتقعد في البيت، يعني حالي حال باقي السيدات. بس يعني زوجي قال يعني أنت مو وحدة تقعد في البيت، ما أتخيلك وحدة تقعد في البيت، أنت يعني الصبح إذا ما قعدتي تروحين الدوام تتنرفزين. فكانت فترة آنية يعني، فالسبورت اللي الواحد يحصله من زملاء رجال في نفس الوقت وايد يساعد. بس أهم شيء كان في هالنقطة إنه كانوا يشوفون شيء أنا ما كنت شايفته، وهذا لما مع الكبر ومع التجربة ولما وصلت المرحلة اللي الحين كان الحين أنظر وأقول يعني ليش ما كان عندي هذا الإيمان في نفسي؟ ليش كنت محتاجة إن أحد ثاني يقول لي أنت عندك وأنت تقدرين وأنت تقدرين تسوين؟ هذه أحيانا نشوفها إن الكوتشنج أجين، نرجع حق الكوتشنج اللي كل أخت أو أي أحد يحتاج كوتشنج عشان يشوف بالمرآة اللي هو ما يشوفه في نفسه، أو يشوف مثلا نقاط ضعف، نقاط قوة ممكن تساعد على إنه هو ينمو. ففعلا يعني كنت محظوظة في إنه يكون عندي ناس حوالي يساعدون في إعطاء الثقة والإيمان في إن أنا أقدر أستمر. تشوفين هذا شيء متكرر عند النساء أكثر، إنهم مو واثقين في قدراتهم؟ بالضبط. وشنو اليوم أنت تسوين؟ أبعد الحدود على أساس أنك تساندين هالبنات. بالضبط. فسويت كوتشنج الحين أنا مجموعة من السيدات، يعني طبعا مفتوح للجميع يعني، بس أقعد معاهم كوتشنج. نبتدي مرة بالأسبوع وبعدين حسب الحال. بس حسيت من خلال الكوتشنج إن صار في تغيير في أسلوب عملهم، في طريقة نظرتهم حق نفسهم، اللي يسوي الإيموشنال إنتليجنس مرة ثانية، إيمانهم في شنو النقاط اللي هم يقدرون يركزون عليها، وحتى الشيء اللي يشوفونه هالكبر مع الكوتشنج تبتدين تاخذينها إلى نقاط أصغر وتصغرينها شوي شوي، ويبتدي الإنسان يشوف في نفسه أوكي يعني ما يخالف إذا أنا ما صار كذي، يعني ممكن أسوي كذي. بس يعني مجرد إن السؤال والجواب يخليك تنظرين في الشيء بمنطلق آخر، من وجهة نظر ثانية. وحسيت إنه يعني من اللي قاعد أسمعه منهم إنه فعلاً في تغيير قاعد يحصل، وقاعد يعطيهم الثقة في إنهم يستمرون ويحطون على حق نفسهم خط، وهم إن شاء الله راح يحققونه. وأنت حرصتي أنك تخلقين هالبيئة عندكم في بنك الخليج، إنه يكون للمرأة الدور، إنه يكون لها نفس الفرص للدورات، حتى المناصب القيادية بالبنك. شلون قدرتي توصلين فكرتك لمؤسسة عموماً تعتبر ذكورية في إن لا راح نخلي المرأة تكون لها نفس الفرص كالرجل، مع أنه يعني ممكن يكون المنظور هو مثل ما قلتي هي بس من توصل لدرجة أنها تكون أسرة راح تطلع. فيمكن يشوفون أنه ما في قيمة من أني أنمي شخص أنا عندي من أن فكرة أنه بيوصل مرحلة وبيتركني، فليش invest في شخص ما راح يقعد عندي؟ فشلون قدرتي تغيرين فكرة أو وجهة نظر مؤسسة في أنها تدعم المرأة؟ كل مؤسسة تحتاج رول مودلز اللي هي قدوة. فإحنا كان عندنا سيدات يعني وصلوا إلى مرحلة من القيادة، بس كانوا يحتاجون آخر نقطة. لما خذينا القرار أو يعني بأن أنا أقنعت الجميع، وكان عندنا صراحة مجموعة من القياديين الرجال اللي يساندون المرأة، وكانت وجهة نظرهم أن المرأة هي اللي ما تبي المنصب القيادي، أو هي اللي ما لها صوت على غرفة القياديين. فحاولت أن أنا، لأن أنا كنت موجودة في المجتمع الذكوري، فرضت أن عطوا فرصة. عندنا سيدات ما أحسهم مو طالع لأنهم قاعد يسوون شغلهم ويأدون عملهم على أكمل وجه، بس ناقصهم يمكن شوية الدزة هذه، إنه يلاقون أحد يساندهم ويصير
سبورت حقهم في إنه هم ياخذون منصب قيادي. أي شيء نقدر نسوي إن نساعد، خاصة السيدات اللي عندهم خبرة. يعني وصلنا إلى مرحلة يعني الحين واجبنا الحين خلاص، يعني واحدة أثبتت نفسها في مجال عملها. يعني الحق والواجب اللي علينا وعلى كل مرأة ناجحة وعلى كل مرأة عندها منصب إن هي تنقل هذه الخبرة وتنقل كل اللي تعلمته حق زميلاتها الجيل الصاعد. الحين يعني شباب وبنات يعني تشوفينهم إجمالاً، يعني اليوث الجيل القادم واجب علينا. يعني أنا أحس إنه أطالبه أو يطالبوني بهالعطاء هذا. يعني مفروض علي إن أنا عقب كل اللي عطيته أبي أحط بصمة حق الجيل القادم، ومنها بالذات طبعاً السيدات. فحطينا 2 3 3 صاروا 4، وأصبحت المرأة هي تساند وعندها ناس موظفين يشتغلون لها، هي تشجعهم وهي تنمو معاهم. بعدين كونا شيء اسمه واو، والواو يجتمع مرة بالشهر في مكان يعني اللي ما نقول عنه ديوانية، هي بس موظفات بنك الخليج يجتمعون مع بعض ويتناقشون في أمور وتحديات ومشاكلهم وشنو يواجهون. ومنها حتى وصلتوا مرحلة اللي البنك اليوم يعتبر تقريبا نص بنص كنسبة النساء والذكور عندكم والرجال بالمؤسسة، لدرجة أن حتى الخدمات اللي يوفرها بنك الخليج صارت تتجه أكثر حق عندكم كموظفين ساعد المرأة على تغيرات ظروفها في مراحلها المختلفة بحياتها، وحتى العميلة لها خدمات سبيسيفيك لها هي كمان. بالضبط. يعني الكريدت كارد اللي طلعناه، الروز جولد كريدت كارد، هذا كان جزء من المنهج اللي البنك كل من الأول للأخير يعني راح يكون مسائل المرأة. يعني عدد كبير من الكلاينتس عندنا الكاستمرز سيدات، والمجتمع نفسه متقاسم يعني ما بين سيدات ورجال. فقدمنا وايد خدمات يعني من ضمن منهج إن إحنا نساند المرأة. وسلمى منو كان her mentor؟ My mentor؟ Yes. طبعاً كثار يعني. طبعاً أبو جاسم كان له دور كبير في إنه هو طبعاً يساندني في المرحلة اللي أنا وصلت لها الحين، يعني لأنه لازم يكون في أحد مساعد يعني. وكان عندي زميل فضل، اسمه فضل، وكان إنسان يعني وايد كان له فضل كبير. كان هو دائماً كان اللي يقول لي يعني أنت عندك قدرة وأنت عندك، يعني ليش تحبطي من نفسك؟ ليش تخافين في إنك أنت ما تسوين مثلا مشروع معين؟ يعني ليش تستحين؟ ليش ما؟ فكان هذا يعني في بدايات اللي بديت أمسك مناصب قيادية. فكنت في وسط المجموعة يعني مثل ما يطلع عندي رأي بس ما أقدر أقوله، أخاف غلط، أخاف أحد يحكم علي، أخاف يقولون عني قوية، يقولون عني غير متعاونة. بس مع الوقت يعني حسيت إذا عندي المعلومة وعندي شيء أقوله ليش أخاف؟ وإذا غلط غلط، يعني شو المشكلة؟ يعني هو كل اللي حوالينا قاعد يغلطون، ومو نهاية العالم إذا الواحد غلط. واللي غلط لازم يصلح الغلط أو يتعلم من غلط. ومن خبرتك شنو الغلطة اللي تشوفينها دائماً حق الموظفات اللي عندك البنات اللي يسوونها يعني يكررونها وممكن تأثر سلباً عليهم ومسيرتهم؟ هي مو غلطة، هي يعني شوفي الواحد شيء مهم في القيادة إن الواحد لازم يسوي علاقات. يعني أذكر كنا أيام نسافر مؤتمرات، البنات اللي معانا الكويتيات لما نروح المؤتمر يقعدون هم نفس البنات من نفس من الكويت، يقعدون كلهم طاولة واحدة. فكنت أقول لهم يعني إحنا هني في مؤتمر لازم نعرف اللي في الشركة الفلانية في السعودية، الشركة الفلانية، وتقابل الناس اللي موجودين حوالينا نروح نتعرف. فنرد يقول شو على منو تعرفتوا؟ تعرفون أحد من الشركة الفلانية أو من الشركة الفلانية؟ تحسين لا. فشلون إذا كان في يوم من الأيام تبي تسوين مشروع، تبين يعني عميل في مكان معين، هذه المؤتمرات هي أساساً نتوركينج. فالسكيل هذه أحس أن البنات يفقدونها. طلعي من الكومفورت زون اللي أنت عندك، ومو إلا بس السيركل اللي أنت حواليك ربعك هذيلا، لا، خلي يصير عندك معارف. وواو اللي سويناه في بنك الخليج بالذات كان عشان كذي. وفعلا شوفي مع ذلك عشان إحنا نجمع مجموعة يجون كل شهر مرة قاعد نلاقي صعوبة. لا، أنا شنو أروح أقعد مع مديرة الHR، إحنا شكوا أنا وين وهي وين؟ لا،
الليون قاعد يشوفون إنه لا ترى عادي، شفت المديرة في الفرع الفلاني، شفت المديرة في قسم الفلاني وتعرفت عليهم، ويحسون إنه إيه أوكي إذا هي وصلت أنا أقدر أوصل. بس لازم تخطي هالخطوة، ولازم يكون عندها شوية طموح. إحنا البنات عندنا يمكن يعني مثل ما أنا كنت فعلاً في ذاك الوقت، يعني إنه خلاص جبت لي هال بقعد في البيت. بس أنت شنو راح يذكرونك الناس فيه؟ شنو اللي يسمونه الليجاسي اللي تبي تتركينه؟ الذكرى اللي الناس راح تقول أوكي خوش واحدة يحليلها كانت خوش. لا أكثر من كذي، شنو الفرق اللي أنت راح تحسين الناس أو الأجيال اللي راح تجي من بعدك راح تقول هذه كان لها تأثير علي، هذه كانت إنسانة أنا يعني لها الباع في إن هي تكون فرقت في حياتي، أو هي كانت إنسانة أنا أعتز في إن أنا في يوم من الأيام كانت هي المنتور أو الكوتش. ما تشوفي إنه ممكن هذا خلينا نقول it sets up women شوي to failure، إن تحس إنها لازم أسوي هالشيء؟ ممكن أنا مو شخصيتي إني أسوي هالشيء، ولا مو طموحي إني أكون هالشيء. لكن الحين خاصة يمكن آخر فترة ما تشوفينه شوي بعد مع الفيمينست موفمنت، إنه قاعد يصير لازم المرأة تكون طموحة، لازم عندها أهداف، لازم تسوي، ولازم توصلين مرحلة أنت يمكن تاخذين أشياء أو يعني تحطين أشياء على نفسك أكثر من طاقتك، وبالنهاية أنت مو مستمتعة باللي قاعد تسوينه، بس لأنه هذا اللي المفروض إني أنا أسويه، لكن أنا ما بسوي هالشيء. ماكو شيء لازم، بس الواحد يقول الإنسان اللي عنده طموح هو طموحه هو اللي أنا أطمح فيه، غير اللي أنت تطمحين فيه، غير اللي غيري يطمح فيه. بس الواحد يقول شنو راح يكون لك contribution في الحياة. صدق مثلا دور الأم دور كبير، دور يعني ما أقدر واحد يبقى حق كون الإنسانة يعني تكون أم صالحة حق عيالها. هذا أوكي إذا كان هذا الطموح فاين، يعني الواحد ما يقول فيه غلط وفيه صح. لكن الإنسان يعني إحنا نتكلم الفيمينست موفمنت شنو؟ الفيمينست موفمنت إنه إذا أنا أبي عندي الحق في إن أنا أكون. هذه الفيمينست موفمنت. الفيمينست موفمنت مو كلكم لازم تصيرون وكلكم لازم تطمحون وكلكم لا. الفيمينست موفمنت إذ إنه إذا أنا أبي أصير مديرة لي الحق في إن أنا أسوة بغيري. إذا أنا أبي أصير مهندسة في حقول النفط لي الحق في إن أنا أكون مهندسة. ما حد يقدر يقول لي لا أنت امرأة ما تقدرين. This is the feminist movement. بس إنه إذا مثل ما يعني إذا ما تبي it's okay. It's okay. ما في شيء اسمه لازم. يعني إذا واحدة تبي تصير في يوم من الأيام قيادية، طبعاً هني أنا اللي أقوله يعني إنه aspire to become قيادية، يعني خلي يكون عندك هذا الطموح، تكونين راضية باللي أنت عليه، going to end يعني ينتهي بكونك أنت تتقاعدين وتقعدين بدون ما يكون لك بصمة تتركينها خلفك. هذه البصمة. وهني بعد كمان مرة ثانية الكوتشنج، إن إنسان ما يدري ما يعرف اللي ما يعرفه، فمع الكوتشنج يصير في تفتحين نظر حق الشخص إنه إيه والله ممكن يصير كذي، إيه والله ممكن أنا أسوي كذي. يوسع الأفق، يوسع الآمال والطموح اللي واحد ممكن يكون. وهذا يمكن يعني كمان غلطة ثانية يمكن نقولها، يعني البنات اللي ما يطمحون صعب اللي أثر علينا، يعني لأنه ما في حاجة. مرات لما يكون الإنسان عنده طموح إذ لأنه في حاجة مادية مثلا، أو حاجة إنه هو يثبت نفسه لشخص معين، أو إنه عنده قدوة يبي يصير مثل هالقدوة، هذا يصير الطموح. وكون إنه في الحمد لله يعني سيولة مادية يعني للكثير من البنات، فيصير الموتو شنو شنو يعني عشان مثلا والله بس أخذ فلوس، عندي فلوس مثلا. بس الطموح إن الإنسان يسوي قيمة حق نفسه عشان يكون له بصمة حق المستقبل. هذه الأشياء تشوفينها لما تقابلين الناس حق البنك، تشوفين اللي عنده طموح واللي ما عنده طموح؟ في اللي عنده طموح يعني في مثلا لما يقول لك شنو تبي تصير؟ أبي أصير مدير. إذا مدير شنو؟ لا مدير، هذا مو طموح. وهذا أغلب المفهوم حق الطموح.
أنت يعني واحد يبي يمسك منصب أو إنه يبي يرتقي في البنك أو إنه يبي يصير شيء، شنو اللي راح يميزك عن الشخص اللي يمك؟ أوكي، إحنا قبلنا اليوم 100 موظف، ال100 موظف مو كلهم راح يصيرون قياديين في يوم من الأيام. ليش؟ لأن في كل واحد راح يكون له قدرات، وكل واحد راح يكون له أشياء هو راح تكون تفضله عن غيره. شنو اللي راح يخلي كل واحد يميزه عن الآخر، أو حتى من البنات يعني شنو اللي راح تتميزين فيه أنت عن زميلتك في إنك أنت تصيرين قيادية؟ وفعلا في ناس الحين الجيل اختلف يمكن عن جيلنا أو الجيل اللي بعدي أو الجيل اللي الحين صاعد، يبون يفرقون. الانفايرمنت بالنسبة لهم البيئة مهمة، يهتمون في أشياء حقوق الإنسان، يهتمون في أشياء خارج مصلحتهم الخاصة، وهذا شيء حلو، شيء وايد حلو. الحين طبعا عندنا الانتربرنورشيب، هذا وايد صار الحين عندهم إقبال أكثر، كل واحد يبي يسوي الأون بزنس، وهذا طبعا أصعب من العمل اللي معاش آخر الشهر. كل واحد له ميوله وكل واحد له قدراته، وفي ناس خلقت لتسوي كذي وفي ناس بس بالنهاية كل واحد لازم يكون عنده أمل وطموح في إنه هو يحقق شيء، عشان ما في نهاية المطاف يعني لما يتقاعد ويقعد في البيت عقب ما يصير شيبة يفكر ويقول شنو كان مغزى من الحياة اللي أنا عشتها؟ هل كانت مشت وعدت مثل الناس الباجة، ولا عملت فرق في الحياة؟ تفضلين الخبرة ولا الشهادة؟ صراحة شوي اثنينهم مهمين، بس أنا يعني أعي على الخبرة. يعني طبعا الشهادة وأؤمن بالشهادة جدا يعني، وأنا ما أكتفي من الدراسة. وليه الحين كل ما شفت أنا كورونا كان بالنسبة لي يعني أفضل فترة صراحة، لأن تفرغت حق إن أنا أخذ كوتشنج، أدفانسد كوتشنج، والإنسان لازم يستمر دائما في إنه هو يطور نفسه ثقافيا. الكلتشر العام في بيئة العمل مهمة، إن نكون حاسين إن كل مرأة تشتغل متساوية في الأداء، تقاس على نفس المسطرة مع زميلها الرجل، من حيث التقييم السنوي، من حيث المعاملة دائما من زملائها. متى ما شافوا إن اللي فوق كقياديين مؤمنين بهالشيء هذا كله راح ينتقل حق اللي تحت. فهذه أول خطوة يعني، إن يكون عندك ناس حواليك في البداية supporting. Final thing تبين تقولينه for anyone قاعد يشوفك الحين؟ الطموح، يعني كنت كررت في الطموح، الإنسان يعيش حياته كل يوم بيومه، لازم يفكر عقب 10 سنين إذا أنا سألت نفسي والتفت وراي شنو سويت بهال10 سنين، بهال20 سنة. الإنسان يبتدي حياته يفكر في النهاية، شنو الأشياء اللي سويتها في مجرى حياتي اللي كانت صح، اللي كانت غلط، أو إن كانت مفروض أسويها مفروض ما أسويها. يعني شلون راح أحاسب نفسي عقب 20 سنة لما أقول إن أنا في هاللحظة هذه خذيت قرار، وهالقرار هذا كان أفضل قرار خذيته. فلما يكون عندي نظرة إلى النهاية وأشوف اللي أنا عايشتها اليوم في مجمل الأمور how important أو مدى أهمية اللي أنا عايشتها الحين راح يكون عقب 20 سنة. لأن الواحد يشوف نفسه اليوم مثلا، يعني إحنا مرينا في ظروف من قبل 20 سنة، شنو كان تأثيرها علينا الحين؟ يعني الحين يعني كان أشياء تعلمناها، الحين ناخذ منها فقط الخبرة اللي تعلمناها. مثل ما إحنا الحين قاعدين يعني عقب 20 سنة أنا راح أقعد بقول لقائي لما قعدت مع طيبة شنو كان الفائدة، أو شنو كانت الأشياء اللي استفدناها أو اللي نقلناها حق المشاهدين مثلا. يعني فاللي أنا قاعد أسويه اليوم وحاسب عليه عقب 20 سنة أو whatever، يعني عقب 10 سنين، هذه الأشياء اللي أنا كان مفروض أسويها ما أسويها. فاللي نشوفه الحين شيء واو، عقب فترة رح ننساه. شنو تعلمنا؟ شنو استفدنا من كورونا؟ شنو الفترة لما كان عندنا لوك داون؟ شنو سوينا؟ أكو ناس استفادت وأكو ناس ما استفادت، أكو ناس تعبت نفسيا وأكو ناس شافت إن كورونا كان أحسن شيء صار لهم في إنه هم فادوا نفسهم. بس الفكرة مو الحين، الفكرة عقب، إني يا ريتني سويت ويا ريتني ما سويت. هذا الواحد اللي يكون يعني فعلا نصيحة اللي أعطيها حق الكل، يعني فكروا بالنهاية عشان أحاسب نفسي على اللي أنا قاعد أسوي اليوم.
مشكورة سلمى، أنا جدا استمتعت، شاكرت لك أنك جابيتي دعوتنا ويتينا في لي ولكم. ثانك يو، وايد استانست وسامحونا على الطوالة وجود لك، وأهنيك على اللي قاعد تسوينه يعني فعلا، وكلنا لي ولها.